سمو الأمير فيصل لما دخل البلاد وشكل حكومة الركابي قال إنه هي الحكومة مؤقتة، ولما بتستقر البلاد بدنا نشكل حكومة دائمة. وعد ووفى، والحمد لله أمور البلاد من حسن إلى أحسن. إي والله الحمد لله، هيك ارتاح بالنا وخلصنا من العصملي وصار شورنا من راسنا. بلزم الموجودين. بالعكس يا عمي ابو الدهب، هلا صارت مسؤوليتنا اكبر واتقل. ايه نعم، الزعامات لعبوا دور كثير كبير ايام العصملي، بس هلا نحن دورنا صار اكبر واهم. لازم نساعد الحكومه لحتى نثبت للعالم كله بانه نحن فينا نمشي امورنا لحالنا، مثل ما قال الملك، هذا دورنا كلياتنا. يا سلام عليك، فعلا يا جماعه كلام المتعلمين بيطلع مرتب. اللهم صل على سيدنا محمد وكافة الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين. صلوات الله عليهم. اللهم إنا نعوذ بك أن نفتقر في غناك، آمين. أو نضل في هداك، آمين. أو نضام في سلطانك، آمين. أو نضطهد والأمر لك، آمين. يا أبي الله يرضى عليكم، المسبحة ما بيصير تبقى بلا مادنة، ما بيصير تبقى بلا مادنة، بتفرط يا أبي بلا مادنة، بتفرط حبات المسبحة. حسن، وصل الشيخ. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. الله يرضى عليك يا ابني. تفضلوا يا جماعة. شو أبو داغر؟ والشيخ عم يقول انك فهمت شو بيقصد الشيخ عمر. هات نورنا. قصده انه يكون في زعيم واحد للحارات كلها يا ابو الدهب. شلون بدي اشرح لك شو يعني استقلال؟ هلا ليكي، نحن هون مين عم يحكمنا؟ والي عثماني، عثمانلي يعني معين من وين؟ من اسطنبول. هلا هي الشغله بطلت، هلا سوريا هي اللي بتحكم حالها، يعني واحد سوري هو بشكل الحكومه وهو اللي بيحكم وخلصنا، ما عاد في عنا لا عثمانلي ولا غير عثمانلي. ايه ها يا عيني على ربك ما احلاك. سوريا ما بيحكمها الا السوريين. لك يا عيني ان شاء الله الف مبروك يا ما بتول. يلا تقبريني ما خلصتوا تعالوا. اي يا مو خلصنا. فتحية جيبي الصحون. يا مو سالم، ظافر. يلا يا مو ليكني ليكني. مساء الخير. مساء الخير تقبرني. مساء الخير يا ابي، مساء الخير يا مو. اهلين. هسي هذيك النار. يا ابي عدم مؤاخذة يا ابي، كلام الشيخ عمر ما دخل بمخي مزبوط. طلعت على اوضتي وقعدت اصفن اصفن اصفن، والله ما انحسبت معي. هلا يعني الزعيم ما له كلمه على حارته، يعني عدم مؤاخذه انت داغر الزعمه، يعني الزعيم هو بده يكون الكل بالكل. ايه يعني حتى زعم الحارات كلها يا بي؟ لك شبكم ما عم تفهموا علي، عم اقول لك اللي بده يكون زعيم على الحارات بيكون زعيم علينا كمان، فهمت؟ السلام عليكم ورحمة الله. أهلين شيخنا، تفضل. يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام، أهلا شيخ أحمد، تفضل تفضل. يا جماعة شو هاي زعيم على الحارات كلها؟ يعني هو بيكون زعيم على كل الزعماء. يا حبيبي وانتو شو لكان أخي؟ زعماء لما فزاعات. لا يا أبو دياب، شيخ عمر مو هيك قصده. لكان شو قصده شيخي؟ هات لشو فهمني اياها، انا امي ما بفهم. على سلامتك يا ابو دياب، بس الشيخ عمر قصده انه نتقرب من بعضنا، نكون اخوة على السراء والضراء. ونحن هيك، ليش مين قال غير هيك؟ صلي على النبي اخي ابو دياب وخلي الشيخ احمد يفهمنا. يعني نحن نقعد ببيتنا ما عدلنا طعمه او بنصير خزمتشيه تحت ايده، هو بيأمر ونحن بننفذ. لك مو زعيم زعماء؟ العمى زعيم. مين كان بأرض ديار؟ جميلة عم تشطف مع أمينة. شلونك أنت اليوم؟ بأنظارك أخي، الله يخلي لنا إياك. وين اختفيت؟ مين؟ جميلة مرت حسن. عم بتعاون أمينة بالتعزيل، بعدين اليوم قال بدها تطبخ لك ششبرك. على قد ما بتحبك هالبنت، على قد ما بتهابك، أول ما تسمع حسك بتلاقيها هربت. الله يجبر بخاطرها. آمين يا رب. أنا رايح، بدك شيء جيب لك شيء معي؟ سلامتك أخي. يلا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فتح جميلة، جميلة اطلعي. فتح. راح عمي؟ راح. لك والله أخي بحبك. وأنا كمان بحبه كثير، الله بيشهد علي كثير بحبه. طيب ليش بتهربي أول ما بتسمعي صوته؟ ما بعرف. روح روح، بدي أشطف. اشطفي. بسي إبقابك، بسي إبقابك لتاخدي برد، بسي. سلام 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 سلام. وحد الله وصلي على النبي يا اخي. يا فوزي، هات تنتين زيت وفرتين صابون لهون على السريع. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مرحبا يا ابو عدنان. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلين بعمي ابو الدهب. لك الله محيي لي ربوك يا ابن الاصول. تسلم عمي. لك ان شاء الله هيك بفرحتك بصبي يكون مربى مثلك. الله يسمع منك. يا بي، انا جيت اقول لك مشان تيجي تشوف الموسم وتنقي اللي بدك اياه، كله صار بالكياس. ابو الدهب، من بعدك ما حدا بينقي وما حدا بيشوف، كل شيء بتبعته بينحط على الراس. علي ما علي، مالك طالع من هون لنفطر سوا. أبو الدهب، بدنا ندخل الكوران على الحارة مثل ما دخلته على بيتك. ايه والله احسن يا اخي، هالكوران ضوء حلو، بعدين بنخلص من زيت كاز ومش حاره. خلاص انا بشتغل لك عليها ولا يهمك. الله يعطيك العافية. الله يخليك. اهلين استاذ فارس، الله معك، مع السلامة. اهلين تيسير. اهلين استاذ فارس. السلام عليكم اخي. اهلين وسهلين، اهلين تيسير باشا. شو هاد وشك لما ضوء القمر؟ والله راحت علي نومي. فطرتوا؟ قول تغديتوا. اهلا وسهلا. لك انا لامتى بدي غطي عليك قدام ابوك؟ شو بدك تضل تصمني يا الموشح كل يوم لك اخي؟ يعني اذا كان المحل ابونا لك اخي منطنش وما بنسال؟ اخي انت ليش هيك عم تفسرها؟ لانه ما بتتفسر غير هيك لك اخي. الله يعينك على مستقبلك واخرتك. يا سيدي، مالكانات ابي بتكفيني لولد ولدي الحمد لله. الله يديمه فوق راسنا. لازم نعترف بفضله، جدي وزعيم الحارة، بس العترة على اللي مو عرفان قيمة النعمة اللي عايش فيها. حمدي، ايه يا اخي، شو مالك ناوي تشتغل؟ لا والله يا اخي مو جعبالي وعندي مشوار ضروري. هات اعطيني اجرتي خليني اتيسر. ايه على راسي. شرف ابي شرف. تسلموا اليدين. يلا سلام. الله معك. تعال عندي حمدي. شرف يا بيبي، صحة وهنا. لك احلى ابو الشام، حماتك بتحبك، هلا غلبني الشاي. الله يعزك. وينه شكري، وينه مبين؟ وين بده يكون يعني؟ متسطح وخفلان على الكرسي تبعه. معناته رح تفوت نزعله نهاره وبعدين بقعد انا وياك نشرب كاستين شاي على رواق. ايه لعينك، مستني. وين الخبز عمي عزو؟ لك اي والله، لك يا ابراهيم خبزات. على راسي يا اخي، شرف شرف. شرف يا بي. الله يسلم الديات. كبشتك كبشتك. لك الله يسامحك يا ابو الشام يا ابن سيدنا الزعيم، بجاه كسرتي عند ربي. لك شبنا شكلي، شو صار لك شبنا؟ شبنا؟ لا خلصنا اخي، حل عني، نايم من تحت راسك مقبور بالدكانه مثل الجمل، لا حسيت لا مين فات ولا مين طلع، خلينا نعرف بالسبب يا اخي. هيك هلا؟ هيك صارت الصحبة لك شكري، وانا بقول له لابي شكري وشكري، هو بيقول لي جيب لي غيره، بقول له لا يا ابي هذا شكري الحلاق، شكري المغنواتي، قال على دراس، ابو حجامة، طاهر الاولاد. عم طاهر؟ اخي من الاخير شو بدك؟ اخي بدي اياك تسامحني ايش كان انا تغلصت عليك امبارح. اخي سامحناك. يعني تغلصت عليك انا امبارح؟ لك اخي ما تغلصت علينا وسامحناك. اكيد اكيد. لك لما انا بدي شكري خسى الديب ابو الشام وانا لها. غني لي يما العباية. لك عباية سهل. لك اسمع اسمع خلص اسمع، اليوم المساء في عنا عزيمة مرتبة هيك وفخمة، رستق لي امورك وجهز حالك. لعينيك جاهز. ايه شو بدك تغني لنا فيها؟ شو بدنا نغني فيها؟ شو بدنا نغني فيها؟ يمو العباية. يمو العباية حلوة، طب سمعنا اياها شوي هلا. لك حل عني يا اخي. اخي ما بيدوا بلاي، لازم اكون موجود بكل حفلة. يمو العباية حلوة عباتك. من شو الله يسترنا يا ابي؟ الله يسترنا يا ابي من شغلة الزعامة. حاسس لك اياها نار وبدها تشب.